مرحبا أصدقائي، معكم يوسف المساعد للغة العربية ال assistant من قناة روني تيك. أنا راح أكون معكم دائما لشرح الفيديوهات بالعربي. بخصوص الترجمة للغة العربية، في كتير أصدقاء تواصلوا معنا إنه ما في ترجمة. أنا بهالفيديو راح أعلمكم كيف تفعلوا اللغات المتوفرة على اليوتيوب، لكل الفيديو على اليوتيوب، طبعا حسب الفيديو المتوفر. نحن الفيديوهات راح تكون متوفرة باللغة العربية. طريقة تفعيلها كتير سهل، بتضغط على 3 نقاط هون بالزاوية حسب اللغة، طبعا احتمال يكون العربي بالزاوية الثانية. بيطلع عندك اعدادات اليوتيوب. الخيار الثالث بيطلع عندك خيارات الترجمة. نحن مفعلين الأغابش مثل ما عم تشوفوا، بتضغط أغابش يعني عربي، وبتشغل فيديو. Bi xêr hatin qenala me ya nû Ronî Tech. Ez ji bajarê Rojava me, ez li Almanya dijîm. مثل ما شفتوا ترجمة العربي، نحن طبعا مترجمين ونحن اللي بنصحح كمان إذا في أخطاء. هيك بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، وبتمنى إنه الكل يعمل اشتراك للفيديو، اشتراك للقناة، ويبعث لرفقاته اللي حابين يشوفوا بالعربي. نحن مجهزين كتير فيديوهات لكتير شروحات للبرامج. شكرا كتير لكل اللي دعمنا ورح يدعمنا واللي رح يضل معنا متواصلين إن شاء الله. وبنهاية الفيديو كمان حاب أتشكر مرة تانية على كل التفاعل اللي كان بالفيديو الأول، وأنا دائما رح أكون معكم assistant ومساعد للغة العربية. شكرا كتير وتضلوا بخير وسلام.